بسم الله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أحلى صباح على أحلى متتبعات تاع أم زينو للطرز. مرحبا بكم في هذا اليوم المبارك. اليوم عندنا إجابة سهلة ومبسطة بالنسبة للسيدات اللي سقسيوني على الطرز بين النقلة والكلوة، بين الرقبة مثلا، النقلة تاع الرقبة والكلوة والكلاوي، علاه ديما كيشوفوني طرزتهم ما كانش تكماش بيناتهم. لماذا؟ دوك نشوفوا لهنا هذه هنايا الرقبة البنات، هذه هنايا النقلة تاع الرقبة. شوفوا كيفاش جاية، راهي جاية بالطول، شوفوا مليح راهي جاية بالطول. حنا هنا واش كاين يعني ياسر البنات ولا السيدات اللي هما يطرزوا يفصلوا la vis juste قد النقلة هذه هكا هكا فقط، هكا هكا بالطول هكا، ومن بعد يزيدوا يروحوا يقصوا شوية تاع la viseline يزيدوه للكلاوي. هذه هنا الكلوه تاع اللي تجي تحت الطابق، وهذه هنا الكلوه اللي تجي مع جنب تاع القنطوره، ويقعد هذا le vide اللي بين الرقبة واللي بين الكلاوي هنايا، يقعد هذا le vide يقعد بلاشي فيزلين. هنا تصرى الكارثة، تصرى هنا التكماش، يعني هنا اكيد راح تتكمش لي. انا واش نعمل؟ راح نجاوبك. انا نفرش la viseline كامل، ها هو حتى للكلوه، ها شوفوا واش مفرشه، قريب متر فقط هي en deux. نخدم ديما ب la viseline متوسطه، هي خشينه متوسطه en deux، numéro تاعها 1035، هذوك اللي نخدم بها هنا، تجي القندوره بيه top. نفرش كل شيء، كان بعد نخدم نحب بالقرقاف كيف كيف. هاني نحط هنايا، شوفوا نحط هنايا ونكسل قرقافي، شوفوا كيما يعني ما كانش حتى اثر تاع تكماش. نحب نكسل بيديا، نخدم بيديا كيف كيف، ها نحط يديا هكا في زوز ونكسل قماشي ونخدم. وهذه هي السر تاع اللي ما يكونش التكماش بين الرقبة، مثلا الرقبة تاع الامام ولا تاع الظهر، وبين الكلاوي. هو لهنا كما تحطيش فيزلين، تحطي تخلي تعملي غير تاع الرقبة من هنا، وتزيدي تصوتي تعملي طرف هنا، le vide هذا راح يدير لك التكماش. نتمنى ان شاء الله تاخذي النصائح بعين الاعتبار. يومكم مبارك، نهاركم زين، ومع السلامة.